قالوا ان برشلونة بقى جثة هامدة مستنية الدفن، لكن الحقيقة النادي كان بيبني في الضلمة مفاعل تكتيكي ما بيرحمش. في برشلونة 2026 زمن البكاء على الاطلال خلاص انتهى. يا اما تكون وحش تكتيكي متفصل على افكار هانس فليك، يا اما تاخد الباب وراك بره اسوار الكامب نو الجديد. احنا ما بنتكلمش عن مجرد صفقات، احنا بنتكلم عن عملية تفكيك واعادة تركيب هي الاشرس والاجرأ في تاريخ الكرة الحديثة. وقبل ما نكشف الاوراق المالية السرية اسأل نفسك، هل التضحية باسطورة زي ليفاندوفسكي هي تمن عادل علشان النادي يستعيد هيبته؟ وازاي ماركو كوكوريا اتحول من لاعب منبوذ لضروره فنيه ومساله حياه او موت؟ والاهم بقى، ليه الخصوم بيستخدموا قضيه نجريرة كستار دخاني علشان يداروا بيه عجزهم قدام ثوره فليك؟ الاجابات دي هتخليك تشوف المشهد كله من زاويه تانية خالص. النادي اللي وصفوه بالعاجز والمشلول واقف النهارده على عتبه التعافي الكامل والرجوع لقاعده 1-1. كل يورو بيتم توفيره بيرجع يتضخ تاني فورا في قلب الملعب بسقف رواتب وصل ل 433 مليون يورو، وبرؤيه خبيثه بتعتمد على الاهلاك السنوي علشان توزع تكاليف النجوم. برشلونه ما بقاش يشتري لعيبه، برشلونه بقى بيشتري اصول مستدامه. التخلص من الرواتب العاليه وتسهيل الاصول زي نسبه بيع عبد الصمد الزلزولي اللي هتنعش خزينه برشلونه ب 12 مليون يورو. هي دي الوقود اللي هيحرك الصفقات الميجا اللي جايه. بس هل الهندسه الماليه هي بقت السلاح الاهم في كره القدم الحديثه اكتر حتى من المهاره جوه المستطيل الاخضر؟ الجبهه الشمال في برشلونه بتعيش حاله طوارئ قصوى. تذبذب مستوى بالدي خلى اسم زي ماركو كوكوريا يرجع للصوره كخيار فني انتحاري، في الوقت اللي كانسيلو بيفضل هو الرهان المضمون. وفي قلب الدفاع الخطه الف هو السفاح الايطالي اليساندرو باستوني. اللاعب وافق فعليا، لكن جدار ال 70 مليون يورو هو اللي بيفصلنا عن الحلم. وهنا بتظهر عبقريه فليك في الخطه ب كريستيان روميرو، المدافع الارجنتيني اللي عقده فيه بند ب 60 مليون يورو وجاهز يكون هو محرك خط الدفاع المتقدم. فليك ما بيدورش على مدافع تقليدي، فليك محتاج عداء يغطي مساحات الملعب الشاسعه في ظهره. بس تفتكر مين يقدر يخدم منظومه الضغط العالي اكتر؟ برود وهدوء باستوني الايطالي ولا شراسه وعنف روميرو الارجنتيني؟ في غرف الاجتماعات المغلقه برشلونه بيلعب بوكر تكتيكي. ليفاندوفسكي بيطلب سنتين وراتب فلكي، والنادي بيعاند ومصر على سنه واحده وراتب اقل من 6 مليون علشان يعيد ضبط الهيكل المالي. وفي نفس اللحظه الاداره بتمارس ابتزاز ذكي جدا على اداره مانشستر يونايتد. مش هندفع ال 30 مليون في راشفورد، هنجبركم على تجديد الاعاره وبشروطنا احنا وبس. ولو مسار جوليان الفاريز الدبلوماسي وصل لطريق مسدود فالقنبله البديله جاهزه في الدرج. جواو بيدرو الشبح اللي سجل 19 هدف وصنع 9 مستعد ينفجر حرفيا تحت قياده هانس فليك. فهل تنجح سياسه المفاوض اللي ما بيرحمش في انها تخطف جوليان الفاريز للكامب نو؟ الاعلام الاوروبي بيطبل لشجاعه بايرن ميونخ وباريس سان جيرمان رغم انهم بيستقبلوا اهداف بالكوم، لكن لما هانس فليك بيطبق دفاعه المتقدم بيسموها سذاجه. الحقيقه ان هانس فليك بيبني نظام محتاج قطع دفاعيه سرعتها خارقه، والمشكله عمرها ما كانت في الخطه. المشكله ان احنا محتاجين فاعليه هجوميه تقتل الماتشات من بدري. وفي عز الصراع ده بيظهر تومي ماركيز صاحب ال 19 سنه كابن شرعي للمسيه علشان يثبت ان المنظومه قادره تجدد دمائها ذاتيا مهما كانت الضغوطات بتخنقها. بس السؤال هنا، ليه الاعلام الاوروبي مرعوب من نجاح تجربه هانس فليك التكتيكيه مع برشلونه؟ اللي بيتعرض له لامين يامال ده استنزاف ممنهج بدم بارد. الاجندات الدوليه بتتغذى على موهبه اللاعب من غير اي حمايه حقيقيه، والنادي هو الضحيه الوحيده في نظام كروي ما بيرحمش. وفي نفس التوقيت بيتم نبش قبر قضيه نجريرة كستار دخاني مع كل تفوق لبرشلونه. الحقيقه قانونيه صلبه والاتهامات كلها حبر على ورق بدون ادله، لكنها حرب نفسيه قذره بتسبق السيطره في الميدان. احنا ما بنواجهش خصوم في الملعب بس، احنا بنحارب سيستم كامل في اوروبا. تفتكر استهداف لامين يامال وفتح قضيه نجريرة مقصود بيه فرمله قطار برشلونه السريع ومنعه من الوصول للقمه؟ في النهايه برشلونه في 2026 مش مجرد نادي بيحاول يرجع للوجه، ده فكره بتقاوم الانهيار وبتصيغ مستقبل الكره التكتيكيه من جديد. النجاح هنا ما بقاش بيتقاس بالبطولات بس، ده بيتقاس ازاي بتبني فريق من تحت انقاض الركام المالي علشان يرجع المرعب الاول في القاره. سؤالي الاخير ليكم، لو انت قاعد على كرسي ديكو ومعاك 80 مليون بس، هل هتحطهم في قلب دفاع حديدي زي باستوني ولا تراهن بيهم على سفاح هجومي زي جواو بيدرو؟ مستني رايكم في الكومنتات، ويا ريت تشوف الفيديوهات اللي فاتت وتتابع الفيديوهات اللي جايه. وسلام.